السلام عليكم بنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم عندي فيديو جديد في القناه ديالي. اليوم ان شاء الله غادي ندير لكم الدرس الاول ديال الفصاله. هذا هو الدرس المهم، هذا هو الاساس ديال الفصاله. الا فهمتوا هذا الدرس هذا ان شاء الله اللي جاي ما غاديش تلقاو فيه صعوبه، يعني غادي يجيكم داكشي ساهل. غير تبعوا معايا لي زيتاب اللي غادي ندير وراكم غادي تفهموا، ماشي شي حاجه صعيبه. ونبداو. انا خديت ورقه ديال الاتروا. نتوما خذوا ورقه ولا دفتر كاع حسن باش تقيدوا فيه. هذا غير درس باش ما يتلفولكمش الوراق، وهذا دفتر احسن. وغادي نشد هاد الورقه، غادي ندير 5 ديال الليلين فيها، غادي نديروهم بالمثلث باش يجيونا مستقيم، باش يجينا الخط، باش تجينا الخطوط مستقيمه. غنديروا لا لين الاولى، ها لا لين الثانيه، لا لين الثالثه، لا لين الرابعه، ولا لين الخامسه. غنزيد نطولهم بني صراحه، عندي مثلث هو. غادي نجيو لا لين الاولى، غنكتبوا عليها لا لين ايبول. هاد لا لين الاولى هي لا لين ايبول، لا لين ايبول. غادي نهبطوا من لا لين ايبول، لا لين باسان هي لا لين الرابعه ب 65. كنهبطوا من 65 ل 70 سنتيم. هذه دائما كتكون عندنا، كنهبطوا ب 65 ل 70 سنتيم. لا لين باسان هي لا لين الرابعه، نهبطوا الباسان كنهبطوا من 65 سنتيم ل 70 سنتيم. 65 سنتيم كنديروها ملي كتكون شي وحده قصيره. ملي كتكون شي وحده ما بين وبين، ما طويله ما قصيره، كنديروا لها 67 68 سنتيم. ملي كتكون شي وحده طويله بزاف هي اللي كنديروا لها 70 سنتيم. يعني 70 سنتيم ما كدارش بزاف، كدار قليل، يعني حيت ما كاينش العيات اللي كيكونوا طوالين بزاف، قلالين، كتكون نسبه قليله. 65 سنتيم كنديروها شي وحده كتكون قصيره. 67 68 سنتيم كنديروها الا كانت شي وحده ما طويله ما قصيره، يعني مفورم، يعني طول على قد طوله مقاده. 70 سنتيم ملي كتكون شي وحده طويله، ما كنديروش 70 سنتيم بزاف الا كانت شي وحده طويله. من بعد غادي نجيو لا لين الثانيه اللي هي لا لين بواترين. لا لين بواترين كنهبطوا باللونغور باس بواترين، لونغور باس بواترين. راني وريتكم في الفيديو الاول كيفاش كناخذوا العبار من لا لين ايبول لا لين بواترين لهذا البواترين. غادي نجيو دابا لا لين تاي. لا لين تاي هي لا لين الثالثه. هذه لا لين تاي. راني وريتكم في الفيديو كيفاش كناخذوا العبار من لا لين ايبول لا لين تاي. وخلاص اخر لين هي لا لين با. لا لين ديال اللي كتخرج لنا ديال لونغور توتال ديال الجلابه ولا ديال القفطان ولا ديال اش ما بغينا حنايا. لونغور توتال.
لونغور توتال هو هذا. ها كل لين وعرفناها ديالاش، لا لين باسان، لا لين بواترين، لا لين تاي، لا لين با. حدانا مزيان. غادي نجيو لا لين ايبول، غادي ندخلو بهاد المسافه هادي. هاد المسافه هادي اللي كندخلو بها هنايا هي لارجور ايبول، العرض الكتاف مقسوم على جوج. غادي نجيو لهاد النقطه هادي، غادي نهبطو بالمثلث دائما ب4 سنتيم. هنا كنهبطو ب4 سنتيم هبطات الكتف. غادي نجيو لا لين ايبول، غادي ندخلو ب8 سنتيم. هاد 8 سنتيم هي لارجور ديال لونكولور دوفون اي دو ديال العنق. 8 سنتيم هي هادي. من بعد غنحطو اللونغور ديال لونكولور دوفون ديال لونكولور دو، كنهبطو لجوج ونص، 3 سنتيم. دائما كنهبطو من 2 ونص ل 3 سنتيم في اللونغور ديال لونكولور دو. غادي نجي غادي نقور لونكولور ديالي، غادي ندخل هنايا ب1 سنتيم باش يعطينا زاويه قائمه. ندخلو غير ب1 سنتيم ماشي بزاف، حتى كتعطينا زاويه قائمه. وغادي نقورو لونكولور ديالي. ها هو لونكولور دو. غادي نهبطو من لونكولور دو لدوفون 8 سنتيم. كنهبطو من هنا لهنا ب 8 سنتيم. لونغور ديال لونكولور دوفون 8 سنتيم. غادي ندخلو عاوتاني هنايا ب1 سنتيم، كتعطينا زاويه قائمه. وهنايا غادي نهبطو عاوتاني ب1 سنتيم، كتعطينا زاويه قائمه. من بعد غادي نقور لونكولور ديالي. هاهو لونكولور دوفون. غنجي غادي نلاقي هاد النقطه هادي مع هاد النقطه هادي. ها هو الكتف ديالي حتى هنا. هذا لونكولور دو، هذا لونكولور دوفون، هذا الكتف ديالي. غادي نجي لهنا غادي نكتب الميليو دوفون اي دو. غادي نجي غادي ناخد هاد المسافه هادي مثلا. هاد المسافه هادي باش كتخرج لنا لو تور دو بواترين اللي شدينا، الخيط اللي كيخرج لنا كنقسموه على 4 وكلشي كنزيدو عليه 3. وريتكم كيفاش كناخدو لو تور دو بواترين، كنقسموه على 4 كنزيدو عليه 3، كيخرجنا كنزيدو عليه 3. هي هاد المسافه هادي. غادي نجيو لا لين باسان، غادي ندخل بهاد المسافه هادي. حنا مازال ما خدمين على طيله حتى حاجه، كنعطيكم غير لي تكنيك، هذا غير كور. هاد المسافه هادي اللي كناخدوها في الباسان هي لو تور دو باسان. غادي نوريكم كيفاش كناخدو لو تور دو باسان sur 4 plus 3. حدانا مزيان. من بعد كنجيو كنلاقيو هاد البوين هادي مع هاد البوين هادي. من بعد غادي نجيو لا لين تاي. لا لين تاي عندنا هنايا غندخلو فيها ب2 سنتيم. دائما كندخلو ب2 سنتيم للكروزي. 2 سنتيم. انا نوريكم هاد الكروزي شنو غادي يدير لنا.
غادي نطول لا لين ديالي هنايا، لا لين با غادي نهبطو هاد لا لين هذا، من بعد غادي نجيو بهاد الكروزي هذا اللي درنا، غادي ندوزوه من هنا ويدوز من داك البوان ونهبطو لا لين با. ها الكروزي شنو دارنا؟ ملي كنكروزيو هنا كيعطينا لي فازي لتحت في لو با ديال الجلابه ولا في لو با ديال القفطان ولا اللي كان كروزي. ملي كنكروزيو كيعطينا لي فازي. من بعد غادي نجيو نديرو لا مونشور ديال الكورساج، غادي نجيو غنصاوبو، غادي نحطو المثلث مع هاد الكتف اللي عندنا هنايا، غادي نحطو 1 سنتيم، وهنا غنهبطو ب1 سنتيم كذلك. هنا يعطينا زاويه قائمه وهنا يعطينا زاويه قائمه. نديرو ونحورو لا مونشور ديالنا. هادي لا مونشور دو، هادي لا مونشور دو. دوفون دائما كنزيدو كندخلو شويه على لو دو، كندخلو بشي 2 سنتيم ولا ما كاملاش. هادي لو دوفون. من بعد غادي تعرفوا علاش كندخلو على، من بعد غادي نقول لكم علاش كندخلو على في الدوفون ما كندخلوش في لو دو. وهكا غنكملوا الكورساج ديالنا. هذا هو الكورساج دو باز، هذا هو فهمتي، هذا هو الكورساج الاساسي للفصاله. اي حاجه غادي نفصلوها من بعد ضروري كنديروا هاد لي زيتاب هادي. هذا الكورساج دو باز. الا فهمتيو هاد الكورساج هذا من بعد غادي يجيكم، اللي غيجيكم من بعد غيجيكم ساهل. كما البنات الا فهمتوا هاد الدرس هذا اي حاجه غادي تجيكم من بعد غادي تجيكم سهله، ما غاديش تلقاو فيها صعوبه. هذا هو يعني اللي غادي في الاول اللي غادي يجيكم صعيب، ولكن من بعد يعني غادي يجيكم سهل. المهم كنتمنى انكم تشجعوني وتدعموني في القناه، تشاركوا الفيديو ديالي وتشاركوا القناه ديالي مع صحاباتكم اللي باغيين يتعلموا الفصاله، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. انا راه غادي نخلي لكم هاد الدرس هذا، هاد التصويره غنخليها لكم في الفيديو باش الا وحلتوا في شي حاجه ترجعوا ليها، واللي ما فهمت شي حاجه تقولها لي في التعاليق، وانا غادي نكون راه الاشاره. وشكرا على التتبع ديالكم. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.